بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله معانا عرض جديد. النهارده عطل ان شاء الله لرسيفر بوست ام 2 ميني اتش دي. الرسيفر طبعا جاي فاصل باور نهائي. طبعا هوري لحضراتكم اهو، هوصله بالكهرباء قدام حضراتكم ونشوف مشكلته ايه. طبعا قدام حضراتكم انا وصلت فيه الكهرباء زي ما انتم شايفين، فاصل باور نهائي. فطبعا في الحاله دي هنعمل ايه؟ هنبدا ناخد القياسات بتاعته ونشوف الكهرباء واصله مش واصله، المشكله فين بالظبط، عن طريق الافو، ونشوف المشكله بتاعتها فين ان شاء الله. واحده واحده كده، وهنبدا مع بعض نتابع القياسات بتاعته. انا بحاول اظبط بس التليفون الموبايل على اساس نشوف مشكلته ايه. هناخد الاول كده على وضع التيار الثابت على 20 فولت، ونبدا نشوف الكهرباء واصله لحد فين. طيب التيونر دلوقتي الكهرباء 19 تقريبا، التيونر تمام، الكهرباء واصله لحد التيونر، وده دليل ان مفيش مشكله. هنا في 5 فولت بعد خروج المنظم، هنا 12 فولت زي ما حضراتكم شايفين، الكهرباء داخله مظبوط 5 فولت المنظم دوت، لان المفروض يدخل 5 فولت. هنا برضه كمان 5 هيخش على الريجوليتر. هنا 5 فولت الريجوليتر هيحول لهم المفروض 3.3 على اساس ان هم 3.3 هيغذوا معانا. هنا برضو كمان 5 فولت مع منظم الجهد دوت، هتوزع تغذيته للسوكتات، اللي هو سوكت البانل او العدسه الاماميه، مع مخرج الار اس ار اللي هو بتاع الار اس بتاع التحديث، اليو اس بي كمان بتغذي ب 5 فولت. هنا في كمان ريجوليتر اللي المفروض ان هو هيغذي معانا 1.8، هيغذي معانا البروسيسور والفلاشه في نفس الوقت. هيطلع منه خط الفلاشه 3 فولت، هيخش للفلاشه، داخل عليه هنا كمان 3 فولت 5 فولت، محولهم لواحد، المفروض 1.8، هو الخرج هنا 2. ومعنى ان موجود عندنا هنا 19 فولت، هنرفع ال 200 كده، ان موجود هنا الكهرباء موجوده هنا على التونر 21، معناته ان الرئيسي هنا شغال تمام، وخرج ال 18، واكيد هيكون مخرج ال 13. في الحاله دي هنفصل الكهرباء ونحاول نقيس على البزر ونشوف المشكله فين. هنحاول الافو على البزر ونشوف القراءات كده هتبقى معانا عامل ايه. طبعا انا بشوف بالنظر، الكشف النظري الاول مفيش حاجه عندي فيها مفيش حاجه ظاهره عندي ان في مشكله فيها. هنقيس بس كده الاول المكثفات من بدايه الباور جنب منظمات الجهد كمان، نشوف في حاجه فيها شورت او لا. المكثفات اللي جنب السوكتات برضو كمان، اي مكثف عندنا طبع نقيس عليه ونتاكد ونشوف اذا كان فيه شورت ولا لا. بعد كده بعد ما نخلص قياس المكثفات هنقيس السيليكونات طبع نتاكد منها كمان. المفروض ان المكثف الطبع دوت بيدينا قياس في مكان في اتجاه، واتجاه تاني المفروض ما يديناش ايه قياس.
نبدأ بس نشوف دايما في الغالب يعني بيكون دايما العطل عندنا في الريجوليتر اللي هو بغذي البروسيسور. احيانا في بعض الاجهزه بعوز بس انك انت ايه تهيت عليه او تسخن عليه او تعيد عليه لحام وتجرب، ما كانش بتعوز انك انت تغيره. هيت كمان على الريجوليتر التاني. نحاول نجرب تاني، بسم الله. زي ما حضراتكم شايفين الريسيفر اشتغل وفتح. طيب المشكله كانت هنا فين؟ المشكله ان طبعا مع التخزين وكتر الاستعمال في الاجهزه ديت لما بتيجي من بلدها بتخزنها، ومن بعد التصنيع والكلام ده كله احيانا بتبقى اللحام بتاع القطع بتاعتها احيانا بيجف او بيحصل تشققات. فمجرد انك انت تتاكد من كل القياسات مظبوطه عندك، ان مفيش عندك شورت صريح، مفيش عندك سقوط في القياسات، مفيش مثلا نقص في قياسات الباور، نتاكد بعد كده ان كل حاجه عندنا تمام. في الحاله دي بنرجع على طول عندنا للايه، للريجوليتر اللي هو بيخرج الكهرباء للبروسيسور، لان البروسيسور هو مسؤول عن كل اوامر التشغيل. فمجرد ما بنسخن عليه شويه ونتاكد انه تمام ونبدا نجرب، بسم الله ما شاء الله بيطلع معانا على طول الايه، تلاقي الريسيفر قام معاك لان كل قياساته سليمه. وبعدين كمان يعني ممكن في الحاله ديت لو عندنا العطل دوت، لو بعد ما التسخين ما حصلش ان الريسيفر اقلع معانا او قام، ففي الحاله دي بنعوز ان احنا نضطر نعمل شحن فلاشه، لان طبعا الفلاشه هي المسؤوله عن كل برامج التشغيل بتاعه الجهاز عندنا. اتمنى ان يكون الشرح واضح والفكره وصلت لحضراتكم، واتمنى ان شاء الله ان يكون قدرت ان انا اوصل معلومه وان يكون في حد بيستفاد. واتمنى طبعا حضراتكم اللي تعملوا اشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان كل الفيديوهات توصل لحضراتكم، واسالكم الدعاء. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.